أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اعصمنا من الشيطان الرجيم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. أخواني أخواتي أحبتي في الله، نحن على وشك أن نستمع لنداء الفجر، الأذان الأول. من المفترض أن يرفعه لكم بإذن الله تعالى الأخ بلال أبو الضبعات من هذا المكان الطاهر المبارك، المسجد الأقصى المبارك. بارك الله لكم وفيكم وعليكم. كونوا معنا يرحمنا ويرحمكم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي باقي دائم لا يموت أبدا، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله. السلام ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الله أكبر الله أكبر. مرحبا بذكر الله. الله أكبر الله أكبر. مرحبا بذكر الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على
لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه. حي على لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه. حسين الدين وكره الكافرين. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله حقا وصدقا ودائما وأبدا وعدلا ويقينا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة، وعفو اللهم مقاما محمودا والدرجة الرفيعة التي وعدته، واجزه عنا خير الجزاء إنك لا تخلف الميعاد. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فاغثنا، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إخواني أخواتي أحبتي في الله، كان هذا نداء الفجر من رفعه لكم الأخ بلال أبو الضبعات من ساحات بنيان المسجد الأقصى المبارك. بارك الله لكم وفيكم وعليكم وأكرمكم وثبتكم وهداكم ووفقكم لما يحب ويرضى. إن شاء الله بعد قليل ننقل لكم الفترة الفجرية في تسجيل آخر منفصل للأخ بلال أبو الضبعات، حيث يبتدئها بالعادة بآيات قصار من القرآن الكريم، ثم بعد ذلك بعض التهليلات، ويختمها برفع أذان الفجر. ثم بعد ذلك في تسجيل ثالث منفصل سننقل لكم بإذن الله من المصلى القبلي، وهو أحد أهم مصليات بنيان المسجد الأقصى المبارك. سننقل لكم الصلاة، واليوم الخميس من المفترض أن يؤم الصلاة اليوم الأخ عمر الكسواني، وهو مدير إداري للمسجد الأقصى المبارك. فكونوا معنا يرحمنا ويرحمكم الله. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.